يمسجنا تحلتي سلام تعنا هذا اللي يزخوركم تملكتنا نزعلت زي حرنا يوم حتصرت زينات حيزة قريبة لخون مكتتالكم يقدم فلما ECDC استوالت كال الجبار السنين عودة مرتزق الجلونا وتي حجز أبركيتم توكالت ECDC زغنا وزارة فريوت أمارة حجز لعلي 150 مليون برز قمة مخانو حبيرا حلافي بيروت مرتتقراي دكتور كيروس قوش أبيات مرتتقراي كابت زقات من عنوة نكحويان تمهارو تقراي تتكمت تكنولوجي نخوخون استقبر حاجزين إيدوم كبهاجر أمريكا بزوم استساتفو بريزيدنت تكال ECDC دكتور صهاية تفري أزي كاب قدسات وقنات استرخب حاجز بوس الملكع عبت مرقات ريت مرتي قد كمزلو بمقلاز اتحاجز كتسالنت كمزلوون حبيرهم اتحاجز نسالسان سلستن كالاي بركا بيات تمرتي نحدحدن 25 نريفرال هوسبيتال عيدرن أخصومن نحدحدن 5 نعربعتين يونيفرسيتات دما نحدحدن 3 كمبيوترات كم زباص احن مفلات تخايلو كم صبصاب يوهانا والله محبر دك سوات شرندا سلاسه كاب سبهافتي بزت اخاخبتو گنزب بالعلي 300 شح برز تعدقه ناوت تمرتين دك سوات حجيزام الدومبر حدري جاغانو سماعتات كتما شرندا سلاسه ويزرو قعميس صقاي دك سوات سان ممهار دفترن سكربيتون كاب معد تمرتكي ترفو بمبال سبهافتين زغبر ودغف امسكينن حلافي بيت صحفه تمرتي تا كتما ممهر قبر مدهن ولد جورجس بقدوم بسنكي حصرت ناوت تمرتي تتصقمو تمهارو كاب معد تمرتكي ترفو بستواد دمنقد يسرح كم زلو حبيروم ولد تمهارو بوغنوم نستقبر لهم حاجز امسكينو ملو كم صبصاب مسارحتنا ملس أبادي مسراتي تتكال جبار سناي حوية مسرت حدوش صتاو عمص زبص حندقان استيو نمدقاف زغبر تابركتو تعواتي تمبل 19 شلمات بريمن سوليداريتا اوارد 2025 كوينام بريمن سوليداريتا اوارد اب هاجر جرمن كتما بريمن زركب تكال كوينو اب كلت عمت حدق زب سنيت كتما بريمن زدالون اب مقلاس افتحاونت زرعاونت بسلان بعداو مغزات نزسرحون اب مرغاص ديموكراسين سباو مسلاتن ابركتون زعرفون تكالات كونه والقسبات زوهابيو مسراتي تتكال جبار سناي حويت زخونت مسرت حدوش اب تግራይ زغاطمه كبيد كوينات صعيبو صتاو متقعت زبص حندقان استيو زحاويالو تكال بمخفات حاجز بمقرب مرداتا بمسنادن دمص بمخانن زغبرتو ابركتو نزي شلمات كم زبقعا ادالوتي تشلمات فليطوم ابوان كينات تግራይ صتاو طقعات دقانستيو كم مسارح كينات متقامن جملاو مغساسن كم زنبر زغلصو تمادالوتي تعواتي تشلمات زغونت مسرت حدوش نتن دقانستيو وحسبوتا بمدلاو سنول بناو حاجز بمغبارن قطباو عقمن كغلبت رؤي ابركتو كم زنبر راديوم أبعثت 1988 نقطة أوروباويان نبر بريزيدنت دوبو أفريقيا نفسير نيلسون مانديلان بعلت بيتهم ويني مانديلان سرعة أبارتايدا بمقلاس بزنبرم أبركتو فلاموت تشلمت بريمن سوليداريتا وارد نيروم كبل علاوي ويب سايت جرمناويت كتما بريمن سبتيبهم كاب وصاي يوتيوب ان بريزيدنت ترامب 24.5 مليون دولار كحسا كخفل وسينو بجوجل زونن يوتيوب دونالد ترامب اب بريزيدنتاو مرجع 2021 قطاطر اوروباويان سلطان بريزيدنت امريكا نبر جو بايدن كركبو دحر مبايوم اب واشنطن نعبي مستلعله نمعالتات اكاونت دوبيلو نيرم ابتوان استفتر كونتات صعبو يوتيوب اكسن فيسبوكن نغيزو اكاونت توم بريزيدنت كم زعاغتو يفلت بوليتيكاو ادلو تفصيم نيلوم ناب بيت فرد زخصصو دونالد ترامب دحري زقربو كسي 24.5 مليون دولار كحسا كخفل يوتيوب تسمعميهم قدم كبل جيجوز امن يوتيوب 24.5 مليون دولار كحسا كخفلن كلو اكسن فيسبوكن دما نتوم بريزيدنت ببيت فرد زوسن گنزباو كحسا كخفلو يوم ترامب كابتنا يوتيوب كحسا زرخبو اتاوي اتي 22 مليون دولار نهنصت حدوش اداراش وايت هاوس نمدغاف قال كمستاتو يغلص اتي استرفك 2.5 مليون دولار نحبرت عقبت حق امريكاويان حاويسو
ንኽሲ ዶናልድ ትራምፕ ዝደገፉ ትካላትን ውልቀ ሰባትን ቃል ከም ዝተኣተወ ስካይ ኒውስ ጸብጺቡ ንስካይ ኒውስ ጸሪሑ ተስፋይ ታደሰ ከም ዝጸብጸቦ ንልዕሊ ክልተ ዓመታት ዝጸንሐ ኩናት እስራኤልን ሐማስን ብሰላማዊ መንገዲ ንሙዳእ ዝቐረበ ረቂቕ እማመ ኣሜሪካ ብእስራኤል ተቐባልነት ከም ዝረኸበ ተሓቢሮም ቀዳማይ ሚኒስተር እስራኤል ቤንጃሚን ኔታንያሁ ከም ዝገለጽዎ ብኣሜሪካ ዝቐረቡ 20 ነጥብታት እማመ ከም ዝስማዕምዑሉ ሓቢሮም ብሐማስ ተጨወዩ ብህይወት ዘለውን ዘየለውን ኩሎም ክልቀቁን ሐማስ ዕጥቁ ከረክብን እስራኤል ድማ ተኽሲ ክተቋርጽን ዘገድድ እማመ ካብ ብዙሓት ሃገራት ኣውንታዊ መልሲ ይረክብ ምህላው ተሓቢሮም እስራኤል ኩናት ደው ክሳብ ዘየበለት ኩሎም ዝተጨወዩ ኣካላት ንምርካብ ከም ዝተጸገመን ምስ ክልተ ሰባት ዝነበሮ ርክብ ኣብ ዝቐረበ እዋን ከም ዝተቋረጸን ዝጠቐሰ ሐማስ ድሃዮም ንምፍላጥ ተኽሲ ደው ክብል ጻውዒት ተቕሪቡ በአሜሪካ ተሐንጺጹ በእስራኤልን ካልኦት ሃገራት ዓለምን ተቐባልነት ዝረኸበ እማመ ሐማስ ብዘይ ቅድመ ኩነት ክቕበሎ ዘጠንቀቁ ፕሬዚደንት ትራምፕ በተእማመ ክስማዕማዕ እንተዘይክኢሉ ሃገሮም ንስጉምትታት እስራኤል ከም ዝድግፍ ምግላጾም ሮይተርስ ጸብጺቡ ንሮይተርስ ተወኪሱ መሳርሕትና ገብረ እግዚአብሔር ኃይሉ ከም ዘዋደዶ زغبركم تملكتنا نزعلت زي زحرنا يوم حصرت زيناتات زيوم نيروم سلت مكتالكم كبرت يابلنا حزينة بمسارح تياتر تفلق ملسكم سلام